ازيك؟ انت عارف انك انت تضيع نص ساعة من يومك عشان تخطط للاسبوع بتاعك احسن 1000 مرة من ان انت تبقى ماشي الاسبوع بتاعك من غير حتى ما تبقى عارف انت رايح فين ولا جاي منين ولا اي حاجة. طيب، انت قلت لنا ان انت تتكلمي النهاردة عن التخطيط، وان التخطيط ده اصلا مهارة لازم اتعلمها واشتغل على نفسي فيها. طيب، هو عبارة عن ايه؟ دي ستيبس هنقولها مع بعض، واحنا ماشيين بنقولها مع بعض هنبدأ نستوعب حاجات معينة في دماغنا. اول حاجة في التخطيط لازم يبقى عندك هدف حقيقي انت بتسعى ليه. الهدف ده قد يكون كبير جدا جدا، بنقسمه نقول ده هدف سنوي مثلا، انا عايزه للسنة كلها، اخرج من السنة دي جايب حاجة كبيرة، او اخرج معايا مهارة كبيرة جدا، وهكذا. وقد يكون هدف صغير قوي، وهو ان انا عايز ازور قرايبي، فالهدف زيارة، الهدف مكالمة تليفونية، الهدف هو محتاج بس خطة تكون حاططها. فدي اول حاجة، لازم يبقى عندك هدف. والهدف ده لو في وراه باور اوف واي انا بعمله ليه بجد، هيسهل عليك جدا ويسرع انك تعمل الهدف ده. تاني حاجة، لازم تبقى عارف الهدف ده حجمه قد ايه، كبير ولا صغير ولا وسط. هل ان انا هحطه في الخطة السنوية بتاعتي؟ وفي الخطة السنوية بتاعتك انت بتحط انا نفسي اعمل ايه السنة دي، نفسي اشتري ايه جديد، نفسي اخرج انا معايا ايه. هتكلم بالتفصيل عن انواع الاهداف في سلسلة الاهداف ان شاء الله. بس لازم ابقى عارف ان الهدف الكبير قوي ده بيبدأ يتجزأ لخطوات صغيرة توصلني ليه. الخطوات الصغيرة دي هي بالنسبة لي اهداف ابدأ احققها في الشهور عشان اوصل للهدف الكبير. فمجرد ان انت تكتب خطوات صغيرة عشان توصل للهدف الكبير، ده بيسهل عليك ويقلل عليك الخوف والقلق ان انا مستحيل اوصل للهدف ده. لا، انت بدأت تكتب بقى خطوات وعارف انت هتروح للهدف ده ازاي. بدأت ان انت تعمل خطة للشهر، وانزل كمان اكتر لخطة للاسبوع. وانا بفضل ان خطة الاسبوع دي لو انت حد مبتدئ اصلا كتخطيط، ان انت تخطط اسبوعك بس. انا الاسبوع ده عندي 7 ايام، ايه الحاجات الاساسيه اللي انا بحطها في ال7 ايام دول؟ عندي ميتنج، عندي انترفيو، عندي شغل معين، عندي جلسه معينه، وابدا احطه وافولفل الاسبوع نفسه. وبعد كده اشوف الايام الفاضيه هي ايه، وابدا احط في الايام الفاضيه حاجات ممكن تساعدني على ان انا اعمل الهدف الكبير بتاعي، كوات ايفر هو كان هدف شهري او هدف سنوي. وبعد كده ابدا احط في الاماكن الفاضيه الحاجات اللي ممكن اتمتع بيها. يبقى انا في الاخر خالص ببص على اسبوعي، انا في ايه وعندي ايه وعارف انا رايح فين وجاي منين. واحلى حاجه انك كل يوم الصبح تبدا ترجع من الاسبوع بتاعك ده تعمل الهدف او الخطه تفصيليه، لان انا خلاص عندي النهارده اليوم هيبدا من الساعه كذا للساعه كذا، فانا عندي اقدر اشتغل فيها ازاي. هدفي اليومي هو هدف تفصيلي أكتر بكتير أوي من الأهداف السنوية الكبيرة، أو أهداف شهرية فيها خطوات، أو هدف أسبوعي من بره، نظرة من بره. الهدف اليومي أو الخطة اليومية هي خطة بقدر بيها أعرف أنا يومي ماشي إزاي. النهاردة هعمل أكل إيه، عندي شغل إيه، عندي إيه في البيت، عندي إيه في مع بنتي، وهكذا. فأنا بدأت أحط خطة ليومي كله، أنا عارف النهاردة هيخلص على إيه. نمت النهاردة وأنا في حاجة في اليوم ما خلصتهاش، لازم أعمل تقييم قبل نومي، أو تقييم للخطة بتاعتي. أنا خلصت النهاردة اللي عليا ولا لأ؟ طب إيه اللي خلى الحاجة دي ما تتعملش؟ وأبدأ أمسك المعيق اللي منعني من أعمل الحاجة دي، وابدا اشوف ايه السبب واحله. وبالتالي هيخلي عليا ان بعد كده ما ضيعش وقتي، واعرف ايه المعوقات اللي بتمنع ان انا اخلص اهداف يومي وابدا احلها. وهي دي اللي ممكن اتكلم عنها ان ديتيلز في الفيديو الجاي. استنى.